البت نوسة بقى يا رضا احسن واحده عند الكوافير، بتعمل حواجب حلوه قوي وبتعمل حلاوه وبتعمل شعر وبتعمل كل حاجه. طب ما انا عارفاها يا مرات خالي، مش انت بتروحي لصباح بنت عمي؟ اه كنت لسه عندها الاسبوع اللي فات. لا وبسم الله ما شاء الله حرقه نص شعر نسوان الحت. يا اختي دي قرف، دي البت هايله. ربنا يخليكي يا ابو لذيذ، انا بنكشها بس. هو البتاع ده هيفضل على وشي كده كتير؟ يا اختي وانت مستعجله على ايه؟ ده انت لسه قدامك كتير. يا لهوي. طب يا مرات خالي مش كنا عملنا الحاجات دي عندنا في البيت احسن؟ بيت مين يا اختي؟ عند ابوكي؟ ده كان زمانه طردنا في الشارع. وبعدين يا اختي دي نقطتي، اعملها بكيفي وعلى مزاجي وفي الحته اللي انا عايزاها. ان شاء الله تعيش يا مرات خالي. الا بالمناسبه اخبار خالو سامي ايه؟ خالك سامي ده ما صدق يا اختي ان سبت البيت علشان يمرح زي ما هو عايز، لحد بيساله انت رايح فين ولا جاي منين؟ ده ولا مره فكر يسال عليا ولا حتى يرجعني. والنبي خالو سامي ده طيب وغلبان، انت بس اللي فاهمه غلط. والنبي انت اللي غلبانه. بصي بقى، البت هند اتطلقت يا اختي وجت هنا اخدت الشقه وقعدت فيها، واي واحده فيكي يا حاره هتتطلق هتيجي تقعد معانا هنا، اصل احنا خلاص اعلنا الحرب على الرجاله زي التمثيليه. اه هتبقى شقه المتطلقين. يوه فسرت في وشك بالخير يا اختي، والله ما قصدي. يا اختي كفله الشر. طب لو على كده بقى يبقى انا جايه لكم قريب. تيجي يا اختي وتانسي وتشرفي، ما هتبقى شقه الانس. انت يا بت انت قاعده هنا بتعملي ايه؟ هاتي المرايه اللي في ايدك دي. قاعدة بتتصنطي علينا؟ مش يا بت نجار انزلي تحت بطلي حركات ابوكي دي. خلاص يا ماما نازلة. يلا قاعدة ماسكة المراية وعمالة. ايه ده؟ اللي لزق في رجلي ده؟ يا لهوي عليكي يا بت، يا خرابي بوظتي الحلاوة كده. معلش يا اسفة. امشي يا بت امشي. ماشي يا مسطولة مش مركزة، امشي. يا خرابي هنعملها تاني، ده السكر بقى بالغلا والكوى. ما هي يا اختي قاعدة مركزة معانا رامية ودني. الله صحيح يا رضا، عملت ايه في الفستان؟ هكله اعمل ايه؟ هو خميس يعني هيجيب لي فستان؟ اجرته من الكافيه. والنبي يا اختي عنده حق، وبعدين انت مش هتلبسيه غير مره، فلازمتها ايه بقى تشتري واحد جديد؟ بصي بقى، انا اتفقت لك مع البت عزيزه بتاعت الحنه هتعمل لك نقشه حلوه قوي يا بت على ايديكي ورجليكي، عمرك ما هتنسيها. ماشي يا خال. ما تشهلي يا بت يا نوسه بقى تخشي على الحواجب، في ايه؟ حاضر يا ابله، بس هي اللي حواجبها ملبشه قوي. اه يا اختي ملبشه. اصلها لا راحت ولا عملت حواجبها قبل كده ولا حاجه، بنت خام بالسلوفان. مش قوي كده يا خالتي، طول عمري بعمل بس في الخباثه. والنبي يا اختي ما عملتهم ولا مره، حواجبها زي ما هي من ساعه ما اتولدت، ده انا عارفاها، شفت صوره وهي صغيره. ماتي يلا يا هند علي التلفزيون خلينا نفرح ونرقص بقى. ماشي يلا يا بنت، وانا هقوم ارقص لك. امسكي امسكي. هي الحته اللي فضلت دي على فكره بيعمل لنا واحده جديده بقى لحسن باظ، سايحه ومتنيله. معلش اعملي واحده جديده. معلش يا حبيبتي، هو السكر غالي.